صاح مساك عفت شفايفك مجبور، وللمغرب بقت حسرات محبوسة، ولين يدري المؤذن انا لك مشتاق بالسماعة صاحب راحتك بوسة. تدري ايش راح اسوي من الاقيك؟ احط روحي الك وبصفها مدك، واحط شفة على شفة من اول الليل، ولحد الله اكبر يلا هدك، ولحد الله اكبر يلا هدك. خادمكم قافلة الاحزان.